هذا الفيديو ضروري تبارطاجا. سمعوا الاخوان الصوت، اسمع صح. يمكن تشوفو ما يضركش خاطرك. عارفين من بعد واحد الفيروس خرج في المشاش، جاو داو كاع المشاش اللي حدانا، بقاو خمسة المشاش بوحدهم مساكن. كاينه لا امهم لا والو، دابا يبقاو مشكله، لا ماكله لا شراب لا والو اصاحبي. الموت ديال الجوع، شوف. ياكلوا دابا. اخوان، الله يرحم الوالدين، اللي كيعرف شي جمعية مختصة بهادشي ديال المشاش والحيوانات وكذا، الله يرحم الوالدين يطاقها ولا يبارطاجي مع هذا الفيديو. مساكن غير تحط لهم ال seringue، شوف. والله الا حشومه صاحبي، يا ربي يا ربي، بغاهم شي واحد ولا شي جمعيه، المهم ما يبقاوش في الزنقه، ما نخليهمش يموتوا ان شاء الله. كان انت دابا هذه وحده منهم مساكن، شوف هما شحال الخوت، خمسة المشاش. والله يسهل عليكم، لا بغاهم شي واحد ولا شي حاجه. طاقي ودوك الجمعيات، اللي كيعرف شي جمعية ولا شي حاجة ولا كذا، فهمتي، صيفط لنا النمرة ديالهم نتواصلوا معاهم. خايله بلا ام بلا والو والبرد عليهم. دابا ما عندهم حتى حل من غير خاص الام ديالهم. partage ضروري لهذا الفيديو باش نعشقوا كاملين هاد المشيشات هادو.